بتتذكروا وقت عملت فيديو بنات وقفوا لي وسالوني من وصلك، وقلت لكم my virginity، I will lose my virginity لانه حيغتصبوني اذا وصلوني. يعني انا قلت لكم قبل الشباب كانوا يغتصبوا، هلا البنات عن جد صاروا يغتصبوا. انا بعدني قد كلامي. اليوم كنت عم بمشي في مرة وقفت لي، شفت النمرة حمراء، قامت قالت لي لوين يا حالو؟ قلت لها على البيت. قالت لي، قلت لها انا باخدك، قلت لها لا ما وصلت انا هون فشخة. قالت لي ايه ما عليك لا. شو؟ انا هونيك قلت، اتذكرت اول فيديو قلت خلص عن جد هالمرة انغتصبنا على المزبوط، خلص بطل في موسيقى bye bye. انا بدي اعطيكم نصايح يا رجال، انه انتبهوا لانه هالايام البنات بينخاف منهم، صاروا يغتصبوا، البنات صاروا يغتصبوا.